السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة ان شاء الله جايه لكم فيديو جديد، هنشوف مع بعض الاسعار بالتفصيل وهنروح مع بعض السوق. الفيديو ده اللي مصوراه هي ماما، هي اللي راحت السوق وجابت لكم الاسعار. كمان هسيب لكم صوت السوق وصوت ماما وهي بتسأل الحاجة دي بكام والاسعار بالتفصيل. كمان الفيديو ده فيه كل حاجة خاصة بالطيور، بط ووز صغير وكبير، ارانب، حمام، كل اللي تتخيليه، فراخ بيضة، كل حاجة ان شاء الله بالاسعار. اتمنى ان انتي تعملي لايك للفيديو وتشجعينا، لان الفيديو ده يعني خد مننا وقت كبير، لان السوق زي ما انتوا عارفين ده سوق العنوان بتاعه اللي هو سوق السبت في منوف. بيبقى زحمة جدا، زحمة موت، لانه سوق اكبر سوق للطيور في منوف. اتمنى يعني الفيديو ده يعجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. كمان كل حاجة ان شاء الله هتشوفوها بالاسعار، وهسيب لكم صوت الفيديو، صوت السوق، صوت السوق يعني. يلا بقى نبتدي الفيديو. مفيش غير بكام؟ بكام الفرق يا عمي؟ فرق 7.5. انا واخده بست زي ما انا قلت لك لحد اخد شويه حاجه زي ما يا حبيبتي لو ما ينفعش زي ما دي كام. بكام يا بنت الواحد؟ رجل 8 يا حاجه، استفتحوا من وش الجال 8. استفتحوا من تقوم لك شويه. ب 10 يا ابني، ب 10. ونقعد ايه؟ نقعد فرنساوي فرنساوي. قولي انت عايزه كام جوه؟ فصل لك بكام يعني؟ قولي يا حبيبتي، عايزه كام جوه؟ فصل لك بكام يعني؟ مش تقولي لي الاول. قولي لي اسمع منك. قولي واسمع منك يا حبيبتي. بكام يعني؟ فصل لك بكام يا امان؟ وصلي. قولي يا حبيبتي. قولي بكذا، انا ما اعرفش. عايزه كام جوه؟ بس اما اشوف بكام الاول. والله انفصل لي ب 42 والمصحف بتاع 42. ورب الكعبه يا مسلمه والتاجه اللي كانت هتاخدها. بكام الثلاثه دول؟ جوز ولا 50. يلا نستفتح نعم. 45 يا حبيبي. بكام؟ اسال فين وانا بسالك انت اهو. بيبيعوا ما تسالي طب نسالهم بقى. يا اخي ما شكلها غريب كده ليه؟ بكام الكيلو؟ لو هتذبح لا والله. بكام الكيلو؟ 39. بتاع اخر السنه. ها؟ بتاع اخر السنه. يعني هو وز يعني ولا بط؟ وز يا حاجه. بكام الكيلو؟ 45. نيجي نسأل على سعره. انا ماليش دعوه بالسوق ده. يعني عايزه سوق لوحدك؟ مش عايزه سوق لوحدي. ايه المولر ده يا حاج؟ والمصحف بنبيع ب 27 يا انا بنت. عارفه ان انت تاكله يا حاج على 33. 33. بكام الواحدة منك؟ بكام؟ الواحدة ب 35. بس ب 35. ونوع ايه؟ فرنساوي؟ كيلو ب 40. معاكي بقى؟ اللهم صل على النبي. دكتورة عسل ان شاء الله. اللهم صل على النبي. ماشي بس اللي جري ده هو شفت ازاي بالقماش اهو. نوع ايه ده؟ نوع ايه؟ فرنساوي يا حبيبي. لا اصل عايزه اماريه عيالها حاجه. بكام يا حاجة الواحد؟ لا يا حاج مجاول 200. بكام؟ بعد واحدة بكام؟ ان شاء الله ما تنوجع. والله سايبك كتير يا رب. كيلو ولا ايه؟ كيلو بكام؟ بكام الواحدة منك؟ 37 الجوز. جوز ب 37. نمرة 1 بالصلاة على النبي عليه. والفرق ايه بقى؟ طيب. امال الفصلة كام؟ 11. 11. وفراخ البلدي دي الجوز ب 11. كام
الواحدة يا بنت؟ بكام؟ جوز 120 والبط ده. الله ما نشتري ده وده يلا يجرى يعني. بكام؟ 6 جواز اهو. بكام الواحدة؟ بالعملة كلها معمولة ب 801. اسألي بالواحدة كده ما تقوليش كلك انا هعرف كلك الواحدة بكام؟ بكام يا حاج؟ بكام الواحدة؟ دول كلها كام جايبين 350 يعني الواحدة تبقى بكام؟ والله ما بعرف احسب. لا قولي الجوز بكام عشان نفهم هما كده. 8 ذكورة وانتين 10. بكام يعني الواحدة؟ احسب هما كلها يلا جايبين 350 تقدر 10 350 يبقى الواحدة ب 35. اطلع اعمل بوتا كده وشوفها بايه فيلم. اللهم صل على النبي. كورة عسل ان شاء الله. شوفي اللهم صل على النبي. شوفي بس اللي جري ده اهو شفت ازاي بالقماش اهو. يا ما شكلها غريب كده ليه؟ بكام الكيلو؟ الكورة لو هتذبح. لا والله. بكام الكيلو؟ 39. 39؟